لك ايه يا حبيبتي؟ ازاي ادور على حد على الفيسبوك؟ انت مجدي. الو دينا، عايزه اتخيلك جسمك عامل ازاي. انا حجمك ده ما يفرقش معايا خالص. طب اقول لك حاجه ما تصدقني. احكي لي. انت اي بنت تتمنيه؟ عارف الولد الجميل ده عشاني. في ايه؟ اللي تحبك علشان جوهرك، مش مهم عندها فخادك ولا وراكك ولا. عشان كده يا جماعة أنا قررت